ذاك الشيخ قاعد يصرخ بالخرفان. خل باكر عيد، خل اروح ابوق الخروف مني واخذنا بعد لها تسوي. يلا خليهن يرعن، ارتاح لي شوية. بويا فحطت، بويا متت، هلا كل خبزه شي مو خبزه لاستيك. اروح انا ابوق الخروف الشيخ. اوه ولك هذا بس خروف واحد، ذنيش الخرفان وين؟ اقول لك طنون طنون، اي والله هذا طنون طنون. اوه هذا الشيخ جوني شريد. اقول لك اخويا طنون قواك الله، الخروف مالي ضاع، ما لقيته، جاي يسرح بيهن وضاع. اذا شايفه منا منا. شيخ عيب عليك، بايق الخروف انا شنو؟ لا ابن طنون، بس انا الخروف مالي ضاع، واقول يعني مثل خاف انت شايفه منا منا. يلا يلا في مال، في هذه يا طنون وراه لعبه، بس انا الا اكل ظني اعتقد هو باقي الخروف مالي. الله كريم الله كريم. هذا الشيخ شك بي، انا الا ابوق الخرفان مالها تكل. ظل عندي بس هذا الخروف، بس لازم اكشف ياهو الباقاني. كضه بس، كضيتك كضيتك انت الحرامي فوق الطلياني، وانا صاير لي اسبوع ادور عليك. بالله اريد اشوف وشك انت ياهو. هسه بس هنشوف. طنون. إيه؟ وانا معتبرك مثل اخوي، وصاير لي اسبوع طلياني كلهن راحن من وراك، وانا ادور عليك.